السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا جماعة؟ شو صحتكم يا جماعة؟ اليوم راح نعمل reaction على أغنية الشامي الجديدة اللي اسمها الدكتور. خلينا نبدأ حلقتنا. يا جماعة الأغنية اسمها الدكتور 2025، صار لها يوم نازلة، جايبة بس 3,200,006 و467 بس. بالعادة بتجيب أكتر الشامي أكتر، يعني أغنية بيسان إسماعيل جابت أكتر، يمكن 9 مليون 10 مليون هيك شي. روحوا شوفوا الفيديو، طبعا نزلت عنا أغنية كمان من شغلة 3 أيام، روحوا شوفوا. خلينا نبدأ، إنه خلينا نبدأ الفيديو، يعني نبدأ الفرجة على الأغنية. يا جماعة قبل ما نبدأ، مثل ما شايفين هذا الفيديو اللي أنا عم بصوره تقييمي، ما أنت المشاهد كمان قيم بالتعليقات، ولا تبرك تكتب والله أنت ما بتعرف شي، والله أنا ما أنت ما لك علاقة، أنت بس تفرج وقيم، ما لك علاقة إذا هو أحسن مني ولا أنا أحسن منه. بالنهاية كلنا بني آدمين، هو بني آدم وأنا بني آدم، هو عنده متابعين وأنا عندي متابعين، وهو عنده ملايين وأنا صح ما عندي ملايين، بس ما مهم، ما بفرق يعني. المهم إنه يكون عندك أخلاق، أهم شي الأخلاق. خلينا نبلش. حطها هيك بس ما نعمل البيل. ها. دكتور. ثواني بس. شامي. بداية حلوة ما أشبه شي. هي شكلها الحب الجديدة. بتعرفوا كل فيديو بصير عنده حب حبيبة، يعني كل أغنية. شو صار؟ شغل قام بتشغيل الوضع الطيران. العضلات. شكله كان عم تدوب. سند أحسن. بس هي هاي هي يا جماعة. ما بعرف انتو شو برايكم، قيموا كمان تحت. هلا الفيديو كليب والله فكرت فيه تفاصيل اكتر. اغنية حلوة ماشي بشي، الكلمات كمان حلوة اسمها الزيادة، الموسيقى حلوة، بس تحس هيك موسيقى حلوة يعني شلون اقول لكم، فيها احساس يعني احساس يا ابو احساس انت. الفيديو كليب من سوق الجمعة شكله. وضع الطيران كمان ماشي بشي، خلص رسميه من هون رايح وضع الطيران، ما عندناش دخل ما بعرف. اللي بده يكتب تعليق يكتب، يكون شو اسمه ما عاجبك الفيديو اكتب، ما هذا اكتب، بس بدون سب، بدون حكي طالع نازل. و يا جماعة هذا التقييم، تقييمي للفيديو كليب 7 من 10. طبعا ناخذ تقييم من 30 على الفيديو كليب وعلى المغنية وعلى الموسيقى. 7 من 10 على الفيديو كليب، كلمات 7 من 10، الموسيقى 9 من 10، حلوة الموسيقى، لا 8 من 10 حلوة الموسيقى، بس ماشي ماشي. 8، 14، 20، 22، 22 من 30. شو كنت مقيم الأغنية بيسان اسماعيل؟ ثواني بس أطلع. لا، أغنية شامي فازت على أغنية بيسان اسماعيل بنقطتين. باركولو. المهم، لا تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى ما بدي تفعلوا زر الجرس، حطوا like بس. هاي الغنية اليوم شو 3، مو الأغنية، الفيديو عفوا. يوم 3، بكرة 4، إن شاء الله بكرة الساعة 7 بتنزل. بس لا حدا يسألني ليش هيك حيلة مجردم حالي. وشلون شلون ايش رايكم بالاستديو الجديد؟ غيرنا هون على هالاستديو من سوق الجمعة. ايه و bye. بس عمل هيك الحلقة الماضية هيك، لا مو هيك، هيك، لا مو انا بدي اصور هيك، اعمل هيك ويلا bye. شمس شرقت حرية، عجزت عينينا لحتى تنام، رجعت سوريا العادية، سورينا بلا.